تعريف اللغة الوارد في المشروع القانون فيتأسس على الفكرة الإيديولوجية والتمييزية السائدة، والتي مفادها أن الأمازيغية ليست لغة بل هي مجرد لهجات متفرقة. وهو تعريف علاوة على منافاته للعلم فإنه يعمل على تبرير الحالة المتدهورة للغة الأمازيغية التي أوصلها إليها الإهمال والإقصاء. ومن ثم نقترح سيد الوزير وبإلحاح، ولأنه نعتبره تعديل جوهري، اعتماد تعريف للغة تتفاعل فيه الأبعاد التالية الثلاث. شكرا للسيدة النائبة. الكلمة للسيد الوزير. تعديل غير مقبول لأن الصيغة الواردة في المشروع تفي بالغرض باعتبارها تحيل على المؤسسات والهيئات المختصة. شكرا سيد الوزير. أعرض لهذا التعديل للتصويت. الموافقون؟ المعارضون؟ المعارضون؟ الموافقون 40، المعارضون 113. السيد الوزير، هنا نتحدث عن اللغة الأم والتي تنتظر الإنصاف التاريخي بعد صمودها ونضالها لقرون عدة في قلوب المغاربة. إذن فاللغة الأمازيغية ليست مجرد لغة للتواصل الشفوي، فهي لغة رسمية، وبالتالي فالدولة يجب أن التزاماتها تجاه هذه اللغة وتفعيلها يجب أن يكون بصيغة الإلزام وليس الاختيار. هي لغة المؤسسات، يجب أن تقوم بكل أدوارها الشفوية والكتابية لتعكس كرامة الإنسان المغربي الناطقين وغير الناطقين بالأمازيغية. وشكرا. كلمة للسيد الوزير. تعديل غير مقبول. نحن هنا لإنصاف هذه اللغة. وشكرا. وبالتالي تعديل غير مقبول. السيد الوزير نفس. تفضل. التعديل الأول والثاني غير مقبول. سيد الوزير، جاء في المادة الثالثة يعد تعليم اللغة الأمازيغية حقا لجميع المغاربة بدون استثناء. نقترح إضافة أن نضيف إلى هذه الفقرة كما يعتبر أيضا تعلمها واجبا ومسؤولية وطنية، مما يستوجب على الحكومة مأسستها والنهوض بها. ومبررنا في ذلك هو أنه ليس تعليم اللغة الأمازيغية حقا للجميع بل هو واجب الدولة وجميع المواطنين. كذلك يحقق هذا التدريس هدف رفع الميز وتغيير العقليات التي تشكلت من خلال السياسات العمومية السابقة التي طبعها الميز ضد الأمازيغية هوية ولغة وثقافة. كما قلت يعني تعديل غير مقبول باعتبار كما قلت أن الأمازيغية ملك مشترك لجميع المغاربة بدون استثناء. السيد الوزير، نقترح إضافة فقرة في آخر المادة الثالثة وهي كالآتي: يعمم تدريس اللغة الأمازيغية والتدريس بها أفقيا وعموديا على جميع المستويات على كل التراب الوطني ونشرها باعتبارها لغة رسمية، كما أن الاهتمام بهذه اللغة وتقديرها يعتبر واجبا على الجميع النهوض به سواء داخل المؤسسات أو خارجها. وتتولى الدولة التحسيس بهذه العملية والتعريف بها بكل وسائل الاتصال والتواصل المتوفرة، لأن الاقتصار على مفهوم الحق دون ربطه بالواجب يمكن أن يكون ذريعة لتنصل البعض من واجباته عبر ادعاء التنازل عن حقه في تعلم الأمازيغية. سيد الوزير. الهندسة اللغوية تندرج ضمن اختصاص ضمن مقتضيات قانون الإطار. تعديل غير مقبول. المادة 5 ورد بشأنها تعديل عن فريق الأسرة والمعاصرة. تعديل غير مقبول. تعديل غير مقبول لأن الصيغة الأصلية للمشروع تفي بالغرض. وشكرا. كنرجعوا للنقطة ديال الإلزام ديال الدولة بخصوص هذا القانون التنظيمي، وبالتالي كان التمس بحذف يمكن وأيضا إضافة أن تحدث بجميع مؤسسات التعليم العالي الجامعية وغير تابعة للجامعات شعب للغة الأمازيغية وآدابها ومسالك تكوينية ووحدات البحث وفرق للبحث ومختبرات للبحث المتخصص في اللغة والثقافة الأمازيغيتين، لأن السبيل الوحيد لتطوير اللغة هي بالبحث العلمي. وكنتمنى ويتم تجاوزه أن كاين نوع من الوصاية على اللغة الأمازيغية، وذلك بتبعيتها إما لسلك اللغة العربية أو سلك اللغة الفرنسية. وشكرا. سيد الوزير. الصيغة الأصلية تفي بالغرض. تعديل غير مقبول. المادة 8 ورد بشأنها تعديل عن فريق الأسرة والمعاصرة. سيد الوزير. المشروع أتى بالمؤسسة والهيئات المختصة. اللغة المعيارية غير واردة في الدستور. وشكرا. السيد الوزير. الصيغة الأصلية الواردة في المشروع تفي بالغرض. تعديل غير مقبول. المادة 9 ورد بشأنها تعديل عن فريق الأسرة والمعاصرة. سيد الوزير.
التعديل غير مقبول. التعديل غير مقبول. رئيس، بخصوص هذا التعديل كنحاول سيد الوزير كنلتمسوا تدقيق الصياغه. حنا هنا بغينا ان يتم ربط الرفع من نسبه البث بالامازيغيه بالمساواه بين اللغتين الرسميتين. في غياب هذا التدقيق سوف يكون الرفع سيد الوزير من نسب البث مجرد اجراء رمزي لا يتناسب ورسميه اللغه الامازيغيه. وشكرا. تعديلات غير مقبوله لان ما ورد في فقره هذا النص هذا تفي بالغرض. تعديل غير مقبول. التعديل غير مقبول لأن الصيغة الأصلية للمشروع تفي بالغرض. التعديل القاضي بإضافة هذه الفقرة غير مقبول. التعديل غير مقبول. التعديل غير مقبول لعدم انسجامه مع مضمون المادة. التعديل غير مقبول وما ورد في المادة يفي بالغرض. التعديل غير مقبول لأن هذه الإضافة يمكن تكون ولكن تكون في إطار المراسم وليس في قانون التنظيم. وشكرا. التعديل غير مقبول. نقترح في التعديل أنه يتم استعمال اللغة الأمازيغية إلى جانب اللغة العربية مع مراعاة المساواة في حجم حرفي الكتابة بين اللغتين الرسميتين. هنا كنأكد مرة أخرى تشبتنا بمبدأ المساواة ما بين اللغة الأمازيغية واللغة العربية، لأنه التأخر ديال اللغة ديال التعميم وإقرار رسمية اللغة الأمازيغية لا يجب أن يستمر. أنه حان الوقت مع اعتماد هذا القانون أننا ننتقل إلى غد أفضل بالنسبة لهذه اللغة من خارج كل التشويشات السياسيه اللي كانت كتمارس عليها، انه تم تعطيل ديالها على مستوى المصادقه لا سواء على مستوى البرلمان ولا كل التعطيل اللي تمارس عليها والحيف اللي تمارس على هذه اللغه تاريخيا في البلاد. وشكرا. سيد الوزير. التعديل غير مقبول لنفس التبرير الاول. انا كنعتقد باللي انه لا يعقل انه غدا غادي يجيبوا لنا الاوراق النقديه والماليه ببلادنا الحروف العربيه بارزه والحروف اللاتينيه بارزه والحروف الامازيغيه ديروها لنا عاوتاني ما بيناش بحال داكشي ديال الجرائد من بعد خاطر كيديروا بالتالي انه يجب في الحقيقه احترام اللغات بجوج وبالتالي تكون مساواه. الاسم المحكمه الدستوريه باللغه العربية مكتوب بشكل عريض واسمها بالامازيغيه مكتوب بشكل صغير جدا. التعديل غير مقبول لنفس التبريرات السابقه. شكرا. تعد اللغة الأمازيغية أيضا لغة التقاضي ولغة الولوج القضاء وجميع المهن القانونية والقضائية، وتمارس الدعوة والإجراءات القضائية بإحدى اللغتين، وبالتالي كنلتمسوا بالنسبة خصوصا وحنا كنهضروا على القضاء اللي هو حق دستوري، كنلتمسوا تكون هذه اللغة حاضرة بنفس الحجم اللي حاضرة به اللغة العربية. السيد الوزير. التعديل غير مقبول. هنا كنتحدثوا واحد الحق اساسي يجب توفيره لجميع المواطنين، هو حق اللجوء للقضاء. وكما كنعرفوا جميع ان اول عثره لا يمكن تقف امام هذا الحق هو العائق اللغوي، وبالتالي فمن اهم اليات ان يكون المتدخلين والمهنيين على درايه بهذه اللغه، وبالتالي احقاقا لدوله الحق والقانون كنلتمسوا منكم اخذ هذا التعديل بعين الاعتبار. وشكرا. سيد الوزير. التعديل غير مقبول. ودائما في حق الولوج للقضاء سيد الوزير لأهميته، ولأننا ما بغيناش الحقوق تعيق لمجرد أن هناك عائق لغوي. إذا حنا كنتمسكوا بهذا التعديل بإضافة المادة 30 المكررة 3 مرات عن المجلس الأعلى للسلطة القضائية إعمال معيار العدالة اللغوية في تنفيذ صلاحياته واختصاصاته في مجال تعيين القضاة وتقييم نجاعة أدائه المهني. سيد الوزير هنا راه كان شي حاجه اكثر من اللغه، هي حقوق تضيع بهذا السبب هذه المساله، وبالتالي كنتمسكوا بهذا التعديل وكنلتمسوا تاخذوه بعين الاعتبار. التعديل غير مقبول. التعديل غير مقبول. نحن هنا لانصاف هذه اللغه. وشكرا. وبالتالي التعديل غير مقبول. التعديل الاول والثاني غير مقبول. التعديل غير مقبول. التعديل غير مقبول لان الصيغه الاصليه للمشروع تفي بالغرض. وشكرا. الصيغه الاصليه تفي بالغرض. التعديل غير مقبول. التعديل غير مقبول. التعديل غير مقبول. في هذه الجلسة العامة قصد الدراسة والمصادقة على المشروع القانون التنظيمي رقم 26/16 المتعلق بتحديد مراحل تفعيل الطابع الرسمي للأمازيغية وكيفيات إدماجها في مجال التعليم وفي مجال الحياة العامة
ذات الأولوية. بعد معارك شرسة ونضالات طويلة وشاقة خاضها مناضل الحركة الثقافية الأمازيغية المغربية بكثير من الصبر والثبات والمثابرة، إذ بعد عقود من النضال التي أثمرت النجاح في التنصيص الدستوري على رسمية اللغة الأمازيغية، ها هي 8 سنوات تمر عجافاً من دون أن يعرف هذا الملف أي تقدم يذكر، إن لم نقل بأنه قد تم الرجوع به إلى الوراء. ففي الوقت الذي كنا نعتقد فيه بعد دسترة الأمازيغية أن هذا المشكل قد انتقل من مرحلة الدفاع عن إثبات الهوية والانتماء إلى مرحلة تدبير التنوع الثقافي لأمتنا المغربية، اكتشفنا كم كنا ساذجين على التمادي في انتهاك أحد الحقوق الأساسية للمغاربة المتجسدة في تعليم التكلم والتعلم بلغته الأم تحت تبريرات مختلفة لكنها متهافتة في جوهرها. وهكذا مضت 3 سنوات على إحالة هذا المشروع القانون على البرلمان من دون أن يتمكن من سلك مسطرته التشريعية العادية في المناقشة والمصادقة والتنفيذ